المغامرون الخمسة في لغز الألف وجه. هنا حيث نعود إلى عالم المغامرون الخمسة، عالم الذكريات وأيام الطفولة. فكم مرة أحببنا ذكاء لوزة، وكم مرة أحببنا براءة نوسة، حماس عاطف وهدوء محب، وكم كنا نحاول بكل حماس أن نسبق تختخ في اكتشاف الحقيقة. واليوم سوف نعيد إحياء تلك الذكريات مع مغامرتنا المليئة بالغموض والتشويق. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. لقد كانت مفاجأة كاملة للوزة أن ترى المفتش سامي في هذه الساعة المبكرة من النهار، وهو يجتاز باب الحديقة بقوامه الفارح ونظاراته السوداء. لقد رأته من النافذة حيث كانت تقف، فأسرعت تنزل السلالم مسرعة وهي تنادي شقيقها عاطف، ووصلت إلى الحديقة في نفس الوقت الذي كان المفتش فيه يختار كرسيا تحت شجرة الكافور العجوز، وهو المكان المفضل بالقرب من الكشك الخشبي في نهاية الحديقة. يا لها من مفاجأة مفرحة يا سيادة المفتش. لوزة، كيف حالك؟ آسف لحضوري على غير موعد. حضرة المفتش، إنه منزلك. أوه لوزة، شكرا. تبادلا التحيات، ومن ثم جلست أمامه وقد لمعت عيناها، وعاد المفتش يبتسم. لقد أدرك ما تفكر فيه. إنها بالطبع تتوقع أن تكون هناك مغامرة أو لغز يشترك فيه المغامرون الخمسة. نعم يا لوزة، إن هناك لغز. هذه أول مرة تجيب فيها عن السؤال دون أن أسأل. لقد عرفت ذلك من نظراتك. إن اللغز بسيط جدا، لكنه غامض. هذا نوع الألغاز الذي أفضله. ولم تكن تنتهي من جملتها لوزة حتى ظهر عاطف. كيف حالك يا عاطف؟ بخير حضرة المفتش. أريد بقية المغامرين حتى لا أكرر رواية اللغز مرتين. حسنا، سوف أتصل بهم تلفونيا. مضت ما يقارب الربع ساعة، وظهر المغامرون الثلاث، محب ونوسة وتختخ، وأيضا صديقه الكلب زنجر. طوى المفتش أوراقه واستقبل المغامرين الثلاثة بترحاب، وبعد أن جلسوا جميعا قال المفتش بأن هناك لغز يحتاج إلى ذكاء المغامرين الخمسة. هل تعرفون فيلا الشيخ سعيد مختار التي تقع في الشارع الموازي لهذا الشارع؟ فيلا الشيخ سعيد مختار؟ أنا أعرفها. إن ابنه حسن من أصدقاء عاطف، أليس كذلك يا عاطف؟ نعم، وهو الآن في بلدة السعودية. لقد وقعت في هذه الفيلا سرقة، وكان ذلك أمس. سرقة؟ كيف؟ في منتصف الليل تماما دخل لص إلى الفيلا وسرق مجموعة من المجوهرات الأثرية النادرة. كان الشيخ مختار، وهو سعودي الجنسية كما قال عاطف، قد اشتراها من مزاد أقيم في باريس منذ أيام،
وأحضرها معه إلى القاهرة. كان في نيته أن يودعها في إحدى البنوك، وكان ذلك في هذا الصباح، وهو موعد سفره إلى بلده، لكنها سرقت أمس. حقا؟ لكن أسرة الشيخ مختار في السعودية، ولقد سافروا منذ أيام. نعم، كانت الفيلا خالية إلا من خادم عجوز. وكيف تمت السرقة يا حضرة المفتش؟ لقد فتح الباب بمفاتيح مقلدة، فلم نجد أي أثر لاقتحام الأبواب أو النوافذ، ولا حتى الدولاب الذي كانت به مجموعة المجوهرات النادرة. وكم مجموعة من المفاتيح للفيلا؟ يوجد مجموعتان يا لوزة، وذلك كما قال لي الشيخ مختار. إحداهما معه هو، والثانية مع أولاده في السعودية، أي نسختان. هل هو متأكد أن المجموعة الثانية أو النسخة الثانية من المفاتيح أخذها الأولاد معهم إلى السعودية حقا؟ هذا ما سنعرفه اليوم. إن الشيخ مختار يطلب الآن السعودية تليفونيا للتأكد من وجود مجموعة المفاتيح الثانية هناك. والمجموعة التي معه، أقصد نسخة المفاتيح التي معه، هل كانت معه عندما كان خارج الفيلا أثناء العشاء؟ نعم، فعندما عاد للفيلا فتح الباب بها، وعندما دخل وجد الخادمة العجوز ملقاة في الصالة، ومصابة بضربة قوية على رأسها، ومغمى عليها. وقد صعد على الفور إلى غرفة نومه، حيث كان قد أودع المجوهرات في أحد أدراج الدولاب، لكنه وجد الدولاب مغلقا. لقد اطمأن في البداية، لكنه عندما فتح الدولاب فوجئ باختفاء مجموعة المجوهرات. قالت الخادمة وتدعى محسنة أنها بعد أن انتهت من أعمالها المنزلية قامت بتنفيذ أوامر الشيخ، ثم أوت إلى فراشها وهو يقع في غرفة صغيرة في الدور الأول بجوار المطبخ، وتحت غرفة نوم الشيخ في الدور الثاني. لقد أوت إلى فراشها حوالي الساعة 10:30، وقد تركت نورا خفيفا مضاء في صالة الفيلا الرئيسية كالعادة. وتقول محسنة أنها لم تستطع النوم آنذاك، لأن كان هناك فرح خلف الفيلا. كان هناك ضجة كبيرة من الموسيقى والمطربين وطلقات الرصاص والمدعوين، فظلت مستيقظة في فراشها فترة طويلة. وعندما بدأت تستسلم للنوم خيل إليها أنها تسمع صوت حركة في غرفة نوم الشيخ، وهكذا أسرعت تغادر فراشها وخرجت إلى صالة الفيلا، وفوجئت برجل ينزل على السلالم الداخلية للفيلا والتي تقع بجوار باب غرفتها مباشرة. وقفت محسنة في مكانها وقد احتبس صوتها، وأخذت تنظر إلى الرجل وهي ترتجف. وبسرعة قفز الرجل السلالم الباقية حتى أصبح أمامها، وكان يمسك ببطارية ثقيلة هوى بها على رأسها، لكنها لم تستطع كثيرا أن ترى وجه الرجل. هي قالت لي أنها رأت هذا الوجه من قبل، لكن الخادمة العجوز ضعيفة البصر، والضوء كان في الصالة ضعيفا، فلم ترى جيدا. إلا أن ما أكدته لي أنها رأته من قبل، لكن لا تدري أين ولا متى. وكانت العملية نظيفة تماما، أي ليس هناك أي بصمات.
وما هو دور المغامرين الخمسة في العملية حضرة المفتش؟ الدور هو بأن محسنة قد وصفت الرجل وصفا لا بأس به، وهي متأكدة أنها رأته في المعادي بالذات، والمطلوب منكم هو البحث عن الرجل. هو متوسط الطول، أسمر البشرة، أسود الشعر، ويلبس نظارة طبية. أعلم أنها أوصاف ليست كافية، لكن هذا كل ما عندي من معلومات. أنهى المفتش سامي حديثه مع الأصدقاء، وبعدها تهيأ للانصراف. الآن أيها المغامرون، يجب علي المغادرة، وأنا أعتمد عليكم كثيرا في حل هذا اللغز وإيجاد الرجل. إنكم تعيشون في المعادي وفي نفس المنطقة التي وقعت فيها السرقة. حسنا حضرة المفتش، لكن قبل أن تغادر أنا عندي سؤال. البواب، أليس للفيلا بواب؟ البواب عم سيد، وأنتم جميعكم تعرفوه. عم سيد؟ أنا أعرفه. وأين كان يا حضرة المفتش وقت وقوع السرقة؟ عم سيد ترك الفيلا في 10 وذهب مع بعض أقاربه للتفرج على الفرح الذي كان مقاما في المنزل المجاور، لأن بواب المنزل قريبه. ولم يحضر سيد إلا بعد انتهاء الفرح في 2:30 صباحا. شيء مريب. هل كان يعلم بوجود المجوهرات في المنزل؟ لا أظن، لأن الشيخ مختار قال لي أن من يعلم بوجود المجوهرات هم فقط مجموعة من أصدقائه من هواة التحف والمجوهرات النادرة، وهم يكونون شبه مجموعة، وكلهم من الشخصيات البارزة والغنية. والأهم من هذا كله أنهم جميعا كانوا معه على العشاء والسهرة في نادي الصيد، وذلك حتى 1 صباحا. أنا تأخرت، يجب أن أغادر. سار الأصدقاء مع المفتش حتى ركب سيارته، وانطلقت السيارة، وعاد المغامرين إلى مكان اجتماعهم. على ما أظن أن المعلومات المتوفرة عن اللص قليلة جدا، أليس كذلك؟ طبعا يا نوسة، ورأيي الشخصي أننا يجب أن نعيد الحديث مع محسنة. ربما بعد أن تفيق من أثر الصدمة تستطيع أن تتذكر أكثر. وأنا أيضا يا تختخ أرى أن نعيد فحص أقوال البواب، إن موقفه مريب جدا. يترك مكانه ويذهب للتفرج على حفل زفاف في نفس الوقت الذي تتم فيه السرقة. إنه كلام يثير الشك. ويجب ألا ننسى أن نفكر في مسألة المفاتيح. فكيف تمكن اللص من الحصول على مجموعة مفاتيح للباب الخارجي ولباب غرفة النوم وللدولاب؟ نقطة شديدة الأهمية يا نوسة. إن عندنا مجموعتان من المفاتيح، واحدة مع الشيخ مختار والأخرى مع أولاده. فما هي المجموعة التي وصلت إلى اللص حتى يصنع منها مجموعة مقلدة ويستطيع الدخول إلى المنزل وسرقة المجوهرات؟ أعتقد أن علينا الآن أن ننطلق لنطوف بفيلة الشيخ مختار وندرس موقعها ونحصل على كل المعلومات الممكنة من الجيران. لعل أحدهم هو اللص، فالجيران عادة يعرفون كل شيء. حسنا، هيا بنا. انطلق المغامرون الخمسة على دراجاتهم، وكان الشارع الموازي لمنزل عاطف من أطول شوارع المعادي، وفي نهايته كانت فيلا الشيخ مختار. وصل إليها الأصدقاء
فوقفوا بعيدا يراقبون، وكان البواب يجلس أمام الباب يتحدث مع شخص يبدو أنه بواب مثله. عاطف، اسعي يا عاطف خلف هذا الرجل الذي كان يتحدث مع البواب، إننا نريد أن نعرف إلى أين سيذهب وما هو عمله بالضبط. هيا. انفصل عاطف على الفور عن المغامرين وأخذ يتبع الرجل الذي كان يتحدث مع البواب، بينما قام محب وتختخ بالدوران حول الفيلا لكي يحاولوا الحديث مع البواب. أما نوسة ولوزة انتظرا في الخارج. كان الباب الخارجي للفيلا مغطى بشجيرات الفل، بحيث يمكن أن تغطي أي شخص يقف عندها، لأنها كانت رقيقة ومتكاثفة. وكانت المسافة المكشوفة بين الباب الحديدي للحديقة وباب الفيلا نحو 10 أمتار. وعندما التقى المغامرون في المساء، لم تكن هناك معلومة واحدة قد أضيفت إلى ما يعرفون. كل ما حصلوا عليه هو معلومات بسيطة عن الرجل الذي يتبعه عاطف، وعرف أنه سمسار شقق مفروشة ويعمل في أحد مكاتب السمسرة. كان كل منهم مستغرقا في خواطره عندما دق جرس التليفون، وكان المتحدث هو المفتش سامي. وتحدث إلى تختخ، وأخذ تختخ يستمع وهو يهز رأسه، ثم قال إلى المفتش: هل أستطيع الحصول على مجموعة من الصور لأصدقاء الشيخ مختار الذي تعشوا معه أمس في النادي، أو إذا عندك بعض المعلومات عنهم؟ وضع تختخ السماعة بعد أن انتهى حديثه مع المفتش، ثم التفت إلى الأصدقاء وقال: لقد اتضح أن مجموعة المفاتيح الثانية مع أسرة الشيخ مختار في السعودية. وهكذا ازداد اللغز غموضا. لا بأس يا تختخ، لكن لماذا طلبت من المفتش صور ومعلومات عن أصدقاء الشيخ مختار؟ وهل وعدك بالحصول على ما طلبت؟ نعم، لكنه كان يعتقد أنه مجهود ضائع لأنهم بعيدين عن الشبهات. ألا نقابل محسنة ونتحدث معها؟ محسنة؟ نعم يا تختخ. لا أعلم يا لوزة. سوف يعود صديقي حسن ابن الشيخ المختار غدا من السعودية، ومن الممكن عن طريقه الحديث إلى محسنة. إذا فلنترك كل شيء حتى الغد. وهكذا تفرق المغامرين عائدين إلى مساكنهم، إلا أنه بلحظة وصول تختخ إلى منزله أخبرته والدته أنه تلقى اتصال من المفتش سامي، وعلى الفور قام تختخ بالاتصال بالمفتش سامي. حضرة المفتش، كنت أريد أنا الاتصال بك لأنني كنت أنوي أن أقول لك أنني أشك أن من قام بالسرقة هو الخدامة محسنة. أظن أن كل الشبهات تحوم حولها، وذلك ما استطاع إحساسي أن يصل إليه. تختخ، نحن نتعامل مع الحقائق البارزة والأدلة. لكن تختخ، أنا لا أقصد أن أحرجك. لا، لا بأس. على كل حال أنا أقول رأيي، وأنا سعيد جدا بما سمعته منك، لكن عندي مفاجأة لك. مفاجأة؟ ما هي؟
إن الأوصاف التي أدلت بها محسنة عن شخصية اللص تنطبق على أحد الرجال الستة الذين كانوا يعرفون بأمر المجوهرات. حقا؟ ومن هو؟ كمال رياض، ويشتغل في الاستيراد والتصدير، وله مكتب في شارع قصر النيل. وأين يسكن؟ يسكن في المعادي. أوه، لكن كيف؟ على حسب معلوماتنا أنه لم يغادر مكانه مطلقا منذ الساعة 9 حتى 1 صباحا، حيث كان يتناول العشاء مع الشيخ مختار. وهذه هي المشكلة، كيف يمكن أن يوجد شخص واحد في مكانين مختلفين في نفس الوقت؟ يا إلهي. تختخ، معنى هذا أنك استسلمت؟ لا لا، لكن سوف أتركك لتنام، ولعل الأيام القادمة تحمل مفاجآت أخرى. تصبح على خير. وفي صباح اليوم التالي، وعندما ذهب تختخ إلى حديقة منزل عاطف للاجتماع بالأصدقاء، وجد المفتش سامي معهم، وكان معه أيضا الشاويش علي. وكان المفتش يضع ظرفا على المائدة أمامه. التفت المفتش إليه وأخبره بأن محسن قد تعرفت على الأستاذ كمال رياض، وقالت أنها برغم الضوء الخافت وبصرها الضعيف فإنها تعتقد أن الصورة تطابق إلى حد بعيد هذا الرجل. مد المفتش يده لتختخ بالظرف، وأخذ تختخ يقلب الصور التي كانت موجودة في الظرف، وهي صور الأصدقاء الشيخ مختار، حتى وصل إلى صورة كمال رياض، وهي تشبه إلى حد بعيد الأوصاف التي قالتها محسنة. تختخ، أريد أن أخبرك بشيء آخر. إن الأستاذ كمال رياض قد اختفى. اختفى؟ نعم. لكن هل معنى اختفائه يعني أنه هو اللص؟ خاصة أن لا يوجد أي شبهات حوله. إنه كان موجودا ساعة ارتكاب الجريمة مع الشيخ المختار وبقية أصدقائهم، وما دام يستطيع إثبات وجوده بعيدا عن مكان الحادث، فكيف يمكن اتهامه؟ ولماذا يخاف ولماذا يختفي؟ ألم تسأل الشيخ مختار عن رأيه في الأستاذة كمال رياض؟ طبعا قمت بسؤاله، وقد جئت اليوم خصيصا لهذا الغرض. وقد عرضت على الشيخ مختار الصورة، فأكد أنها للأستاذة كمال، لكنه أكد في نفس الوقت أنه ليس اللص. وأخبرني أنه حدث ليلتها أن اتصل كمال رياض بالشيخ مختار، وطلب منه أن يمر عليه لأخذه في سيارته، لأن سيارة الأستاذة كمال كانت في الإصلاح. ويقول الشيخ أنه مر عليه في المنزل وأخذه معه إلى نادي الصيد حيث كان العشاء، ومن ثم أعاده معه إلى البيت. وإن ذلك شيء محير بين شهادة محسنة ووقائع الحادث. صحيح، لقد علمت من الشيخ مختار أنه قد أمن على المجوهرات بمبلغ 100,000 جنيه لدى إحدى شركات التأمين، ومن نصحه بالتأمين هو الأستاذ كمال رياض. آسف للمقاطعة، لكن لقد حضر حسن ابن الشيخ مختار من السعودية، وأريد أن أمر عليه.
أريد أن أذهب معك يا عاطف. أريد أن أقابل محسنة. حسنا، هيا بنا. لقد استقبلهم حسن في الحديقة، وكان يلبس الجلابية البيضاء. قام عاطف بواجب التعريف بين حسن وتختخ، وأيضا لوزة التي أصرت على الذهاب معهما. إن والدي حزين جدا لضياع المجوهرات، ليس لقيمتها المادية فقط، لكن لقيمتها التاريخية. ونحن كما تعرف مجموعة من المغامرين نهوي حل الألغاز ونخاطر من أجل العدالة. أعلم ذلك، لقد عرفت هذا من صديقي عاطف، وأتمنى أن أشترك معكم في حل أحد الألغاز أو الدخول في مغامرة، وربما هذه فرصتي، فأنا مشغول بقضية سرقة المجوهرات لوالدي، وأتمنى أن أشترك معكم في حلها. إلا أن للأسف وقتي ضيق جدا، لأن والدي استأجر فيلا أخرى في مدينة المهندسين، وسوف نغادر المعادي خلال أسبوع. معنى هذا أنكم لا تملكون هذه الفيلا؟ لا يا توفيق، إننا نستأجرها فقط، وذلك منذ 7 شهور تقريبا. مدهش. مدهش؟ ما هو المدهش يا تختخ؟ لا, لا شيء، إنه مجرد خاطر قد خطر لي. أرجو منك أن تنادي الست محسنة، أريد أن أتحدث معها. وقبل أن يتم تختخ جملته، ظهرت السيدة محسنة، وكانت تحمل بيدها صينية. كيف حالك خالة محسنة؟ الحمد لله يا بني. هل شفيت إصابتك؟ إنها أحسن الآن. أريد أريد أن تنظري إلى هذه الصورة. هل أنت متأكدة أن من بالصورة هو الفاعل؟ إنه يشبهه تماما. ألم تتذكري بعد أين رأيت هذا الرجل؟ على ما أظن أنني رأيته هنا في هذا البيت. رأيتيه هنا؟ نعم، لكن لا أعرف الوقت ولا أعرف السبب. كل ما أذكره أنني رأيته هنا على ما أظن. حسنا، شكرا. حسن، هل تستطيع أن تستدعي البواب؟ أريد أن أقابله. قام حسن باستدعاء سيد البواب، الذي حضر مسرعا وبيده عصا ضخمة يدق بها الأرض. سلم على الجالسين، فناوله تختخ الصورة، وقال له: عم سيد، هل رأيت هذا الرجل من قبل؟ طبعا. طبعا؟ أين؟ إنه يسكن قريبا من هنا. إنه الأستاذ كمال رياض، وأنا أعرفه منذ أكثر من 2 سنين. هل تقصد أنك عرفته عن قرب؟ بالطبع، لقد كان يسكن في هذه الفيلا منذ 2 سنين، قبل أن يقرر الرحيل إلى المنزل الذي يسكن به حاليا. إن الأدلة كلها الآن تشير إلى الأستاذ كمال رياض. لقد كان يمكنه وهو ساكن في الفيلا أن يصنع مجموعة ثالثة من المفاتيح، وربما بقيت معه حتى الآن، وربما استخدمها في الدخول. لكن المشكلة التي بلا حل أنه كان بعيدا عن مكان الحادث تماما.
وفي المساء لقد توالت المفاجآت على تختخ، فقد اتصل به المفتش سامي تليفونيا وأخبره بأن الأستاذ كمال رياض قد ظهر، وأنه كان بالإسكندرية في رحلة عمل. أخبر أيضا المفتش سامي تختخ بأنه قابل الأستاذ كمال رياض وواجهه بشهادة محسنة، لكن الأستاذ رياض ثار ثورة عنيفة، وأكد أنه كان منذ الساعة 9 مساء الحادث حتى 1 صباحا في حفل العشاء بنادي الصيد، وقد اضطر إلى الاعتذار منه، خاصة وأن شهد جميع الأصدقاء بأنه لم يغادر النادي ولو دقيقة واحدة، بل أنه كان متألما من ضرسه وجلس ساكنا أغلب الوقت. إذن في هذه الحالة يا حضرة المفتش لم يبقى أمامنا إلا محسنة. لكنني أنا أشعر يا تختخ أنها سيدة طيبة، وأنها لا يمكن أن تقدم على السرقة إلا إذا ماذا؟ إلا إذ كانت تحت ضغط أو تهديد. إنني أستبعد ذلك حضرة المفتش، أستبعد أن يكون في حياتها ما يمكن تهديدها به. صحيح، لقد علمت هذا الصباح أن الأستاذ كمال رياض كان يسكن في فيلا الشيخ مختار منذ عامين، وهذا يعني أنه كان يستطيع الاحتفاظ بمجموعة من مفاتيح الفيلا، وقد علمت ذلك من البواب. للأسف يا تختخ، إن أي دليل ضد الأستاذ كمال رياض ليس له قيمة. أنهى المفتش سامي حديثه مع تختخ، ولم يكن تختخ يضع السماعة حتى دق جرس التليفون مرة أخرى، لكن في هذه المرة كان المتصل هو لوزة. تختخ، لقد عثرنا على لص المجوهرات. لص المجوهرات؟ هكذا مرة واحدة؟ نعم. أنا متأكدة، وقد عثرنا عليه أنا وعاطف وحسن، فقد اتفقنا على الذهاب إلى السيرك وأن أتحدث بمحل بجوار. لوزة، أرجوك. حسن، لقد عثرنا على اللص أنا وعاطف وحسن، فقد اتفقنا على الذهاب إلى السيرك، وأنا حاليا أتحدث من محل بجوار السيرك. وعندما وصلنا وشاهدنا الإعلانات كانت المفاجأة، لقد عثرنا على اللص في الإعلانات. إنه يدعى الرجل ذو الألف وجه، وهو يقوم ببعض الألعاب في السيرك معتمدا على التنكر، لكن الصورة المعلقة له على باب السيرك تنطبق أوصافها تماما على لص المجوهرات، وذلك كما وصفته محسنة. حسنا يا لوزة، ما هو موعد الدخول؟ بعد نصف ساعة، أي في الساعة 8. إذن احجزي لي تذكرة معكم، أنا قادم فورا. ولم تمضي سوى دقائق قليلة حتى وصل تختخ إلى السيرك. كان السيرك ينصب خيمته في الساحة الواسعة عند استاد المعادي كالعادة، وعندما اقترب تختخ من مكانه سمع الموسيقى النحاسية ترتفع، وعدد كبير من الناس في الطريق إليه. وعندما وصل إلى منتصف المسافة في الساحة سمع صوت عاطف يناديه، فاتجه إليه وسلم على حسن ولوزة، وبعدها اتجه الأربعة إلى إعلانات السيرك المعلقة، وبسرعة أشارت لوزة إلى صورة معلقة لم يكن تختخ يراها، إلا أن تختخ عندما نظر إليها دارت رأسه وكاد أن يغمى عليه. إنه نفس الرجل الذي رأى صورته، نفس الرجل الذي وصفته محسنة. إنها صورة طبق الأصل من الأستاذ كمال رياض.
وما دام الأستاذ كمال كان بعيدا عن مكان الحادث، ففي الأغلب أن هذا الرجل هو اللص، إذ كانت محسنة قد أصدقتنا القول. هل من الممكن أنه يقوم بعدة أدوار تنكرية بارعة ويستطيع أن يقلد أي شخصية بإتقان مدهش؟ يجب علي الاتصال بالمفتش سامي فورا. إن يوجد هناك تليفون. أين يا لوزة؟ هناك، بجانب هذا المحل. حسنا، سوف أذهب للحديث مع المفتش سامي، انتظروني هنا. أسرع تختخ إلى التليفون وطلب المفتش سامي، لكنه لم يجد المفتش سامي، لا في منزله ولا في مكتبه، وأخذ يفكر فيما ينبغي عمله بعد هذا. وكان الحل الوحيد هو الذهاب إلى الأصدقاء. وهكذا أسرع إلى الأصدقاء، فلم تبقى سوى دقائق قليلة على بدء العرض، ولم يكن تختخ يصل إلى حيث يقف أصدقاؤه، حتى كانت في انتظاره مفاجأة. لقد شاهد الشاويش علي. نعم، لقد شاهد الشاويش علي، وكان يقترب منهم على دراجته. فقفزت إلى ذهن تختخ فكرة. حضرة الشاويش، مساء الخير. أنا أريد أن أخبرك بشيء هام جدا. شيء هام؟ ما هو؟ وما الذي أتى بكم إلى هنا؟ حضرة، أقصد شاويش علي، تفضل، انظر إلى هذه الصورة على لوحة الإعلانات. هل رأيت هذا الرجل من قبل؟ إنه اللص. إنه يشبهه تماما يا شاويش. إذا لابد علي أن أقبض عليه. حضرة الشاويش، أنا أنصحك أن تتأكد أولا، فلسنا ندري إذ كانت هذه الصورة حقيقية أم إحدى الشخصيات التي يتقمصها، وقد يكون الرجل بريئا. وماذا تفعلون أنتم هنا؟ لقد جئنا بالصدفة، لكن أنت لماذا جئت إلى هنا؟ لقد جئت بناء على بلاغ من شخص بوجود مشاجرة في مكان قريب، وسوف أذهب لفض المشاجرة وأعود فورا. حسنا حضرة الشاويش، نحن سنكون داخل السيرك. تحرك المغامرون إلى الداخل، وسرعان ما كانوا في قلب الضجة التي حدثتها الموسيقى، وفي جو الألوان والحديث والأغنيات. بدأ العرض بمجموعة من الخيول البيضاء الجميلة، وأخذت تجري في حلبة السيرك المستديرة، وفوقها كان يوجد بهلوان يقفز من حصان لآخر. خرجت مجموعة الخيول، واتبعها تصفيق حاد من جمهور المشاهدين. ثم قدمت بعض العروض التي انتزعت الضحكات من المتفرجين، إلا أن كان العرض الأخير لنجم التنكر العالمي سمير، والذي يستطيع أن يتنكر بغير وجهه، ويستطيع أن يكون ب1000 وجه دون أن يتعرف عليه أي أحد. سيداتي وسادتي، سوف نقدم لكم سمير هذه الليلة، وسوف يقوم سمير بتقديم 10 شخصيات مختلفة. وبعد انتهاء العرض قام تختخ بالسؤال عن الشاويش. الشاويش؟ لم أنتبه له. هل جاء إلى هنا؟ نعم، جاء أثناء العرض. لا أعلم، لم أنتبه. لوزة، هل انتبهت إلى الشاويش؟ نعم، انتبهت له عندما جاء، لكن لا أعلم إلى أين ذهب.
حسناً، انتظروني أمام باب السيرك، سوف أذهب للبحث عن الشاويش. وخرج الأصدقاء، ونظر تختخ حوله ثم اتجه إلى كواليس السيرك، حيث غرف اللاعبين والممثلين. لعل وعسى، فكر الشاويش بالذهاب هناك. أخذ تختخ يجري باحثا عن الشاويش، لكنه لم يجده، فأخذ ينادي عليه، وسمع صوت الشاويش يأتي من أحد الدهاليز، فاتجه إليه ووجدته يقف أمام غرفة من غرف الممثلين. توقف تختخ، وكانت أنفاسه تتسارع. حضرة الشاويش، هل عثرت على اللص؟ لا يا تختخ، فقد حضرت إلى الغرفة فوجدت سيدة عجوز تجلس وحدها، فلما سألتها عن النجم سمير قالت لي أنه سيعود بعد لحظات، وهو لم يعد بعد، وأنا في انتظاره. هل كانت هذه السيدة تلبس فستانا أحمر من طراز القرن الماضي وشعرها أصفر؟ نعم. كيف عرفت؟ لأن يا حضرة الشاويش هذه السيدة العجوز ليست سوى الممثل سمير الذي جئت أنت للقبض عليه. معقول؟ كيف؟ يجب علينا ألا نضيع وقتا. إن آخر نمرة قدمها نجم التنكر سمير كان في ثياب سيدة من القرن الماضي. آه، أنا لم أحضر آخر شيء قدمه. إذن هيا بنا، إنه في ملابس التنكر هذه لن يبتعد طويلا. وخرج على الفور تختخ والشاويش علي، وأخذا يسألون كل من يقابلهما عن السيدة ذات الملابس الحمراء. بعضهم تذكر أنها مرت بهم، وقالوا جميعا أنها اتجهت إلى آخر السيرك حيث توجد الحيوانات. أخذ الشاويش يجري وخلفه تختخ، ووصلا إلى أقفاص الأسود التي طلقت تزأر بأصوات كانت تهز المكان. فأحس تختخ ببعض الخوف وهو قريب جدا من هذه الحيوانات المتوحشة، ثم اتجه إلى مكان الفيل، ثم إلى حظيرة الكلاب، لكن لم يكن هناك أثر للسيدة. فعاد مرة أخرى من نفس الطريق، وما كادا يصلان إلى أقفاص الأسود مرة أخرى حتى سمع تختخ صوت حركة باب يفتح، فالتفت فإذا بباب قفص أحد الأسود مفتوحا، وإذا بالأسد يدور دورة داخل قفصه ثم يخطو إلى خارج القفص. ولم يكن بين تختخ وبين الأسد سوى 3 أمتار. إلا أن تختخ انتبه أن عينا الأسد كأنما ركب فيها مغناطيس يشده دون أن يتمكن من المقاومة. أخذ الأسد يتلفت حوله، ثم قفز إلى الأرض. وفي هذه اللحظة أدرك تختخ أنه سيصبح فريسة للأسد في خلال ثواني قليلة، فاستجمع قواه ليجري. لكنه في هذه اللحظة سمع الشاويش من خلفه يصيح باسمه، فالتفت إلى الشاويش فوجده واقفا ينظر في الأسد. جرى تختخ وجذب الشاويش معه، وأخذا يجريان وهما يصيحان معا، وارتفعت الأصوات من كل مكان، وبدأت حالة من الذعر في الكواليس. وكان الأسد يسير هادئا في البداية، لكن الأصوات المرتفعة أزعجته فأخذ يجري. إلا أن تختخ وقع على الأرض، فقد تعلقت قدمه بحبل في الطريق، وأحس بقدمه تلتوي وبألم هائل يسري في جسمه كله. ثم أحس بأقدام الأسد تقترب منه.
في هذه اللحظة لقد سمع صوت مدرب الأسود وهو يصيح في وجه الأسد، فتوقف الأسد مكانه، ومن ثم بدأ يتراجع. في هذه اللحظة ظهر حسن ولوزة وعاطف، وكانوا قد سمعوا الضجة التي ارتفعت بعد خروج الأسد من قفصه، فلم تكن لوزة وعاطف وحسن يرون تختخ ملقى على الأرض والأسد على بعد خطوات منه، حتى اندفعوا جميعا إليه غير عابثين بالخطر. هيا نعود إلى المنزل ونحاول الاتصال بالمفتش سامي. هيا. وعاد المغامرون إلى المنزل وحاولوا الاتصال بالمفتش سامي، والحمد لله أنه كان في منزله. أخبر تختخ المفتش سامي بكل ما حدث في السيرك، وهنا قال المفتش بأنه سوف يذهب فورا إلى هناك لعله يستطيع الوصول إلى اللص. شكرا يا تختخ، سوف أتصل بك غدا. حسنا يا حضرة المفتش، لقد فعلنا ما بوسعنا، والدور الآن عليكم، على رجال الشرطة. وفي صباح اليوم التالي استيقظ تختخ فحرك قدمه حركة خفيفة، فوجد أن الألم الفظيع الذي كان يحس به أمس قد خف إلى حد ما. غادر فراشه ببطء، وبعد أن اغتسل وتناول الإفطار أخذ طريقه مشيا ببطء إلى منزل عاطف، وقد وجد محب ونوسة، عاطف ولوزة وأيضا حسن قد سبقوه إلى الحديقة حيث احتاجوا أن يجتمعوا. وهنا تلقى الأصدقاء مكالمة من المفتش سامي. حضرة المفتش، كيف حالك؟ هيا أخبرنا، هل وصلت إلى شيء؟ إن الأخبار يمكن اعتبارها طيبة وسيئة في نفس الوقت. طيبة لأن من المؤكد أن نجم التنكر سمير هو اللص، فقد استطعنا معرفة اسمه الأصلي وكشفنا عن سوابقه، واتضح أنه لص عريق أدين في عدة سرقات، وعندنا مجموعة صور له، وإن كانت لا تشبه تماما الصور المعلقة له أمام السيرك، إنما تكوين الوجه لا يتغير. له بعض صور بشارب، وأخرى بلحية، وثالثة بشعر كثيف، وأيضا لديه صور بلا شعر على الإطلاق. إنه متخصص في التنكر حقا، وقد استطاع تزييف أوراق إثبات الشخصية والتحق بالسيرك منذ نحو سنة. وهل يسكن فعلا في المعادي؟ إنه بلا مسكن محدد، فأحيانا ينام في السيرك وأحيانا ينام في الفندق، ونحن الآن نطارده في كل مكان. وبعد أن أنهى المفتش سامي حديثه، عاود الأصدقاء وعقدوا اجتماعا للمناقشة، وأخذ كل منهم يدلي برأيه. وفجأة قالت لوزة: إن هناك سؤال خطر ببالي أمس. لقد اتهمنا الممثل سمير لأنه هرب بعد أن قابل الشاويش علي وعرف أنه يسأل عنه. أليس من الممكن أن يكون سمير هذا قد هرب باعتباره لصا معروفا للشرطة دون أن يكون له صلة بحادث سرقة المجوهرات؟ أحسنت يا لوزة، نحن قد اندفعنا إلى اتهام الممثل سمير بسرقة المجوهرات لمجرد أنه هرب عندما عرف أن الشاويش يسأل عنه، والحقيقة أن علينا أن نعرف شيئا واحد يحسم الموضوع، ألا وهو: هل تغيب سمير عن عمله في السيرك ليلة السرقة أولا؟
وفي أي وقت تغيب. لقد وقعت السرقة عند منتصف الليل بالضبط كما قالت الشغالة محسنة، فهل كان سمير في هذا الوقت موجودا بالسيرك أو لا؟ فإذ ثبت أنه كان موجودا بالسيرك في ذلك الوقت فإن هذا ينفي عنه الشبهات. يا إلهي، معنى ذلك يا تختخ أننا ندور في حلقة مفرغة؟ فكل من نشك فيه يثبت أنه كان بعيدا عن مكان الحادث، ولا يبقى بعد ذلك إلا أن نتهم محسنة كما كانت فكرتك منذ البداية. الحقيقة أنها أقرب المتهمين إلى مكان سرقة المجوهرات، فهي وحيدة داخل المنزل، والأبواب لم يتم كسرها، لكنني عندما رأيتها أحسست أنها بريئة، فمنظرها لا يدل على أنها من الممكن أن تقوم بهذا العمل. إذا فلنذهب إلى السيرك ونبحث عن إجابة هذا السؤال: هل كان سمير موجود في السيرك تلك الليلة، وذلك عند منتصف الليل، ليلة الحادث؟ أنا سوف أقوم بهذه المهمة. حسناً يا محب، وأنا سأذهب معك. حسناً، لا تتأخرا، ونحن سوف ننتظركم هنا. سرعان ما وصلا محب وعاطف إلى السيرك، وقاما بالاتصال فوراً بتختخ، وأخبراه بأن كل العاملين بالسيرك قالوا بأن الممثل سمير لم يغادر السيرك ليلة الحادث، فقد مرض سمير ليلتها ولم يقدم عروض التنكر التي اعتاد أن يقدمها، وبقي في غرفته طوال الليل ولم يغادر السيرك. لقد سكت تختخ وأحس باليأس. لقد أغلق آخر طريق إلى لص المجوهرات، ولم يعد أمامه متهم على الإطلاق. المتهم الأول كمال رياض كان بعيدا بعشرات الكيلومترات عن مكان الحادث، والمتهم الثاني محسنة وهي بعيدة عن الشبهات، والمتهم الثالث سمير وكان مريضا ليلة الحادث ولم يغادر السيرك. إذا ليس هناك سوى احتمال واحد، بأن الجواهر لم تسرق، أو أن اللص شبح من الأشباح. في الساعة 8 مساء كان حسن في استقبال الأصدقاء عند السلم الخارجي للفيلا، حيث قام بدعوتهم جميعا للعشاء في الفيلا. إلا أن هنا استغل تختخ الفرصة، وطلب من حسن أن يطفئ الأنوار ويضيء اللمبة الصغيرة التي شاهدت على ضوئها محسن وجه اللص. قام حسن بتنفيذ ما طلبه تختخ، وقامت نوسة بتمثيل دور محسنة، فوقفت عند نهاية السلم، بينما قام محب بتمثيل دور اللص وهو ينزل السلالم، ووقف الباقون يتفرجون على المشهد التمثيلي. سأل تختخ نوسة: نوسة، انتبهي معي، أنت بالطبع تعرفين وجه محب وتعرفيه جيدا، لكن لنتصور أنه شخص آخر، وانتبهي بأن نظر محسن ضعيف، يعني حاولي أن تغمضي عينيك قليلا. هل تستطيعي أن تري ملامح محب من على بعد هذه المسافة؟ بالتأكيد، لأن ضوء اللمبة الصغيرة كافي جدا، إلا إذ كانت محسنة ضعيفة البصر جدا. حسنا. إنه والدي الشيخ مختار. بالمناسبة يا عمو،
ألم تشك لحظة واحدة أن الرجل الذي كان يركب معك السيارة، أقصد الأستاذ كمال رياض، مختلفا ولو قليلا عن عادته؟ لا أدري بماذا سوف أجيبك يا تختخ، لكن عندما مررت عليه في المنزل لآخذه معي في سيارتي، وجدته ينتظر عند باب الفيلا الخارجي، ولم يكن الضوء في الشارع يسمح لي أن أتبين ملامحه جيدة، خاصة أنه كان يضع منديلا على فمه، لأنه كان يعاني ليلتها من ألم في أسنانه. وقد اقترحت عليه أن يبقى في المنزل ولا يذهب للعشاء ما دام متألما، لكنه رفض وأصر على الحضور. أليست لك ملاحظات أخرى عليه؟ ملاحظات؟ إنها ملاحظة واحدة ربما تكون سخيفة، لكن المعروف بيننا أن الأستاذ كمال ثرثار ويتحدث كثيرا، لكنه في تلك الليلة اختار مكانا منزويا وبعيدا عن الأضواء وجلس صامتا، وبالرغم أننا تحدثنا في موضوعات يجب أن يتحدث بها لأنه يحبها، إلا أنه لم يتكلم مطلقا. لقد اتضحت الرؤية. شكرا لك عمه. ماذا؟ لا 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 شيء. أريد الاتصال بالمفتش سامي. تفضل يا تختخ، إن التليفون موجود في الصالة. أسرع تختخ إلى الصالة وأدار رقم المفتش سامي، وهو يرجو أن يجده في مكتبه. حضرة المفتش، مساء الخير. هل قبضتم على الرجل؟ لا يا تختخ، لو قبضنا عليه لأخبرناك. حسنا، أنا أعرف مكان الرجل. تعرفه؟ نعم، إنه مختبئ في منزل الأستاذ كمال رياض. أرجو أن ترسل قوة لتقبض على من تجده في المنزل. وضع تختخ سماعة التليفون ثم عاد إلى مائدة العشاء، وما زال مستغرقا في تفكيره، حتى قالت لوزا: من المؤكد أنك قد توصلت إلى شيء ما يا تختخ. ربما، لكن المهم ألا تتركوا محسنة تغادر المكان. انتهى تختخ من العشاء، وبعدها نظر إلى ساعته وقال بأنه سوف يتغيب عنهم نحو ساعة، ومن ثم سوف يعود. خرج تختخ باتجاه فيلة كمال رياض، إلا أنه تفاجأ قرب الفيلا بالشاويش عليه. ماذا تفعل أنت هنا؟ أنا ماذا أفعل هنا يا تختخ؟ لقد طلب مني المفتش سامي أن أقف هنا وأمنع أي شخص من مغادرة الفيلا. وهنا ظهر في أول الشارع شبح سيارة سوداء طويلة، ونزل المفتش سامي منها وبعض رجاله، فأسرع الشاويش إليه وخلفه تختخ. أخذ تختخ يتحدث بضع دقائق متصلة بصوت هامس إلى المفتش، وبعدها قال المفتش له بأنها فكرة عبقرية، ومن ثم التفت إلى رجاله ووزعهم حول الفيلا، واستدعى 2 من الضباط، ثم دخل من باب الفيلا الخارجي، ولم يكن هناك بواب، ومن ثم سار الجميع حتى باب الفيلا ذاتها، ودق المفتش الجرس. فتح الباب وكان على عتبته رجل يدعي أنه كمال رياض. من أنت؟ أنا كمال رياض، صاحب الفيلا. أنت لست كمال رياض، أنت نوفل أبو إسماعيل، لص الخزائن وصاحب السوابق، والممثل التنكري سمير، ولص مجوهرات الشيخ مختار أيضا. لا حضرة المفتش،
كيف عرفت هذا؟ أين كمال رياض؟ آه أين كمال رياض؟ لقد خرج منذ الصباح وسوف يعود في 10. إذا ابعدوا السيارتان عن الباب واختبئوا بحيث لا يراكم الرجل عندما يعود. هيا. نفذ الضباط أوامر المفتش، ومن بعدها التفت المفتش إلى نوفل وقال له: والآن أستاذ نوفل، أين المجوهرات؟ أقسم أنني لم أسرق مجوهرات ولا علاقة لي بهذا الموضوع. حقا؟ وأين كنت إذن ليلة الجمعة الماضية؟ كنا كنت كنت أتعشى في نادي الصيد مع الشيخ مختار وبعض أصدقائه. آه، كنت تقوم بدور صديقك كمال رياض، أليس هذا ما حدث؟ صحيح يا سيدي المفتش، لكنني لم أسرق المجوهرات ولا دخل لي بها. إنني بريء ولم أكن أعلم أن كمال سيسرقها. إذن احكي لنا ماذا حدث ليلتها، وما هي علاقتك بكمال رياض؟ أنا التقيت بكمال رياض منذ 10 سنوات تقريبا، وقد حدث هذا بالصدفة، ولاحظنا التشابه الشديد الذي بيننا وأصبحنا أصدقاء. وكان يكلفني أحيانا أن أقوم بدوره في أحد الأماكن أو في إحدى الصفقات. وفي يوم الخميس الماضي طلبني تليفونيا لأحضر إلى منزله، فحضرت، وطلب مني أن أستعد ليلة الجمعة لتناول العشاء مع بعض أصدقائه على أنني هو، وقدم لي ملابس سهرة من عنده، وأخبرني أن الشيخ مختار سيمر بسيارته ليأخذني معه، وقد طلب مني أن أتظاهر بأنني أتألم من أسناني وألا أتكلم مطلقا، لأن الفارق الوحيد بيني وبينه هو الصوت. تظاهرت في السيرك أنني مريض بأسناني، ووضعت أحد الأقنعة على المخدة في سريري، ووضعت بعض الثياب وعليها الغطاء وكأنني نائم. ثم جئت إلى منزل كمال ولبست ملابس السهرة، وانتظرت حتى حضر الشيخ مختار، ونزلت إليه وأنا أضع منديلا على فمي متظاهرا بالألم. ذهبت معه إلى النادي وأخذت مكانا مظلما جلست فيه، وظللت أضع المنديل على فمي متظاهرا بالألم. ثم عدت إلى منزل كمال بعد العشاء، فوجدته مبتهجا جدا وأعطاني 100 جنيه مكافأة. في هذه اللحظة سمع مفتاحا يدور في قفل الباب، ثم ظهر كمال رياض، ولم يستطع تختخ أن يمنع شهقة قوية خرجت من فمه. فلأول مرة في حياته يرى شخصا كأنه شخصين، وشخصين كأنهما شخص واحد. يا إلهي كم هما متشابهان، يا إلهي. تختخ، ما بك؟ آه، لا شيء، أتحدث مع نفسي. تعال أستاذ كمال رياض، تفضل، ما بك؟ لماذا أنت متردد أن تدخل منزلك؟ أنت مقبوض عليك. مقبوض علي؟ ولماذا؟ وبأية تهمة؟ أولا بتهمة سرقة مجوهرات الشيخ مختار. ثانيا سوف نجد لك تهما أخرى. فلا بد أن الأدوار التي قام بها نوفل نيابة عنك خلفها جرائم أخرى
سوف نعرفها لاحقا. لكن الآن أخبرني، أين المجوهرات؟ تردد كمال لحظات، لكن نظرة المفتش القاسية حركته من مكانه، فدخل إلى أحد الغرف ودخل خلفه المفتش، وخرجا بعد لحظات، وبين يدي المفتش لفة أدرك تختخ أنها لفة المجوهرات. طلب المفتش من رجاله أخذ الرجلين إلى مبنى المباحث الجنائية، ثم التفت إلى تختخ وقال له بأنهم يجب أن يذهبوا لمقابلة الشيخ. مرحبا بك يا سيد المفتش، لابد أن عندك أخبار هامة، لذلك جئت بهذا الوقت. مد المفتش يده بالمجوهرات إلى الشيخ، ومن ثم قال: هذه هي الأخبار، المجوهرات. يا إلهي، لا أصدق. أشكرك، أشكرك يا حضرة المفتش. إن الشكر يجب أن يوجه إلى توفيق، إنه هو الذي قام بكل شيء. حقا؟ وكيف؟ بالحقيقة بدأت أشك في وجود شخصين في العملية وليس شخصا واحد، وذلك منذ البداية، لكن هذا كان يحتاج إلى إثبات. لقد أكدت محسنة أنها رأت كمال رياض وهو يحمل المجوهرات، وفي نفس الوقت كان كمال رياض يتعشى على بعد 10 كيلومترات، ولا يمكن أن يوجد شخص في مكانين في وقت واحد. فلما رأيت صورة سمير الممثل واسمه الأصلي نوفل أبو إسماعيل وهو من أرباب السوابق، بدأت أفكر مرة أخرى في وجود الشخصين، خاصة عندما علمت أن كمال رياض كان يسكن في الفيلا، وكان في إمكانه أن يحوز مجموعة مفاتيح لها. فإذا استطاع شخص أن يقوم بدور كمال رياض في حفل العشاء، فإن كمال رياض يمكن أن يقوم بالسرقة دون أن يشك فيه أحد. وزاد شكي عندما علمت من الشيخ مختار أن كمال رياض لم يتكلم طول ليلة العشاء، بالرغم أنه مشهور بالثرثرة. معنى ذلك أن الشخص الذي كان معهم على العشاء لم يكن كمال رياض، بل كان الممثل سمير الذي يشبهه ويمكن أن يقوم بكل الأدوار. لا أعرف كيف سأشكرك يا توفيق. أنا سوف أقدم لك مكافأة سخية. نحن لا نأخذ شيئا مقابل جهودنا، يكفي أن نرد لضيف عزيز مثلك ومن دولة شقيقة عزيزة جدا ما سرق منه. إن هذا هو أعظم مكافأة لنا، فنحن المغامرون الخمسة. تمت بحمد الله. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.